لا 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 تريد اوصافي يا ابو قلب الصافي، شاملي فوق الجيد احضر يا عين التقليد، شاملي فوق الجيد احضر يا عين التقليد، نين تراني ودافي، نين تراني ودافي، نين تراني ودافي. عمي ابو فارس وينك؟ يا عمي يا ابو فارس يا فارس الفوارس، يا عمي يا ابو فارس يا فارس الفوارس، خليني بيدك وايس، خليني بيدك وايس، سبحة وسل الحيران، سبحة وسل الحيران، سبحة وسل الحيران. تعالوا ليش عشان الدكان؟ يا جاي مرك ضقته صيف وشتا تحملته، يا جاي مرك ضقته صيف وشتا تحملته، تالي رفيقك بعته شربت صبغ مريان، شربت صبغ مريان، شربت صبغ مريان، شربت صبغ مريان. يا غافية وجدرك على النار، يا غافية وجدرك على النار، حصدين حنطة وحصد حجار. دكتي دكتي ولك مهولة عندك جدار وتحكين؟ عمي ابو فارس القى شربت صبغ مريان، شربت صبغ مريان، شربت صبغ مريان، شربت صبغ مريان، شربت صبغ مريان. الشكو المن المزيقة؟ ام عصفور يابا، هاي المزيكا لابو فارس طلع من التوقيف والله. توني شفته بعيني دربونة اللي خده يشتري آلو بالو من جسوم البقال. شو هذا؟ يعني انت شفتي بعيونك؟ بهاي عيوني الاثنين. يعني بدرب الله؟ إيه. يا جماعة ليش واقفين احنا هنا؟ ناخذ المزيقة ونروح. يلا. دقوا مزيقة، دقوا. ايوه. يمكن ابوك طلع. لا رشد. من نفسك وياك من نفسك. هسه اروح اشوف شنو القضية. نورت المحل اليوم ابو فارس. ايه شفت يابا، يوم واحد توقفت كل اهل المحل ما يريدون يشوفوني. ولا يهمك ابو الفوارس. وينكم مزيقه يركضون وراها؟ لا تدير بالك. ابو فارس الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة ابو فارس، شلونك؟ شلونك ام سعاد؟ شلوني؟ عيني على الدرب قاعدة وتاني، هسه يجي بعد شوية يجي، وطول النهار ولا تحركت من هنا لهنا، وهي طول النهار تكرز بالحب وتتمضحك ولا كانما والعلج بحلقها، وابنها سوت بيها هي وابنها ابو فارس. هي هسه هاي وقتها يا ام سعاد؟ ليش مو وقتها؟ لعبوا بيا طوبة هي وابنها ابو فارس، شافوني الوالي ماكو على راسي. هاي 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 هاي. بس بس. هلا بابو فارس، هلا بابو فارس. هلا وياك، الحمد لله على السلامة يا هلا. هلا وياك. هلا بشمعة البيت. ليش هيجي؟ ليش هيجي ام فارس؟ ليش؟ خير يا ليش؟ تعلكين وتدقين اصبعتين وتغنين وتكرزين فستق وحب وبندق. فارس. ليش هيجي ليش؟ فرحانة؟ تغنين وتعلكين مصيبتي؟ ابو فارس. ليش ام فارس؟ كان فد مرة طشيتي بوهلية، كان طشيتي بوهلية على توقيفي. هذا حظي. تعالي يا شمعة البيت، تعالي. كشف الغش. دقوا موسيقى. دادا فالح، أنا ما أقدر أقعد بعد دقيقة عندهم. خذني وياك للبيت، نباوع باوع شلون تتباوع لي وابنها ودا تحرك لأبو سعاد علي. خذني وياك، ما أبقى دقيقة. لا اسمح لي أبو فارس، ترى هاي ما صايرة، يعني مو هالشكل، ما تصير. تصير ونص. أولاً أم فارس بعمرها ما خلت علك بحلقها ولا دقت اصبعتين. ايه، اثنين، ادحق على اختك غادة تبيع شطارة براسي وتلعبني، ادحق عليها دا تضحك ومتشفيه. ابو سعاد، يعني فوق كنت احكي للصدق داد فليا، فوق ما احكي الصدق هذا جزاتي. خلي الله بين عيونك واحكي وجدانك. اي بس مو هالشكل يا ام فارس، مو هالشكل، بنص الشارع وقدام كل العالم يخجلها لاختي ويخليها تتعثر بدربها بشوفها. طيب مو قلنا لها اسم الله عيني. ارجوك ام فارس بلا تصنيف. اي مو هنا، من هنا من هنا هنا. احكي يا قاع، احكي، قاعدة تغني وتدق اصبعتين وتصنف ولا كأنه ابو بيتها واقع بشده. اقوم على الفارس اذا دا احكي الكذب، انا قبل اريد اتهمها. اعوذ بالله. تحلف بعد ايمان لو اكتفيتوا. ما يخالف يا ابو فارس، ما يخالف. اي مو انت ابو خلق الفضي، شوية على كيفك، ثم اثنين هن نسوانك. غلط غلط، راح الوقت، فاس وقع بالراس. ايوه ام سعاد، عيني شوية تنازل منك، وام فارس الله يسلمها هم شوية تتنازل ويصفى البيت ويهدى، يكافي مغثه. اصلا انا كلش احبها واحترمها وما اقدر اشيل عيني قدامها واخجل منها اصلا، بس ادور الستر. يا عيني يا عيني يا ام سعاد، يقابل اني اكرهك، عندي مكرهانيه الك، ولو اني اصغر منك بالعمر، بس ها راح اقوم وابوسك واصالحك. ها دقومي عطاتيني. قومي قومي قومي، تعبانة بعد من قهري متندمه. يا ابا انت حسيتي ايش قلتي ذيك الساعة؟ مشيها غلطه مطبعيه. تضحكون والله حرام كان افتهم. ماكو شيء ام فارس عن اصغر. ايه يا بجيب لك شربة. ايه فعلا امي مو كبيرة. اعاوناني فروسي، لا خليها مرت الاخرى وداني اقدم لكم الشربة. تبارك الله. لا. لا فروسي حيجيبه. هلا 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 بيكم يا هلا، عافية عافية عافية. اوف صبا يا دمع عيني بلا بالبلا بل. على راسك على راسك بنوعش البلابل يا ابو البلاوي. ويا صايغ صوغ للحلوة بلابل ذهبتي زاب والهجرة علي علي علي. ابو عقرب. نعم. ابو عقرب، هاي الاوراق اللي عندك من نفس النقشة؟ من نفس النقشة ولا تخاف. نفس القاغد. نفس الكاغد ونفس النقشة ونفس الدستة. خوش يابا. نعم. انت لا تفسح مجال وتقعد هنا وتخلوني. لا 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 لا، تحول هناك اقعد. انت بصفي. ايه، وابو الفلوس وراي اقعد. للو وللو خلاص. انت دحق على اوراقي. ايه. شو ينقص ناوشني واحد. اقول ابو البلاوي، هاي شلون دبرتها وصبغتها هذه؟ هاي من الاول. بس انا اللي شي مصفني. ايه. انا عندي بعد خطط عليه لابو فارس. ايه. بس دا يشكون بيه بالصوت هم. بالصوت. ام محمود قبلها سالتني قالت لي شبيه صوتك؟ قلت لها منشود. ارادك تشرب خل حتى مرة يطفر. لا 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 ابو عقرب. ايه. فد يوم. ايه. اريدك تجيب لي فد هيجي شريط مسجل وتوقف يم الدكان ماله. حجة تشتري منه وحجي. ايه. وجه هنا ناس وبراوة عليه. هاي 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 انا واوي ونضم للمسجل. شو يقول؟ شو من يعيش؟ من يحتاج. جماعة جو. منو؟ جو جماعة؟ ايه. يلا يلا. ايه. بدي اقول لك. ابو البلاوي. ايه ترى انا ما الحق، دير بالك. لا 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 اعرف. هلا تفضلوا يعني تفضلوا. هلا هلا تفضلوا. السلام عليكم. والسلام. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. يابا تفضل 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 سيدي. تفضل هناك. تريح تفضل سيدي تفضل. تريح. الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير. شلونكم ولعتي؟ شلون صحتكم؟ يابا طبعا اللعب ودي. ان شاء الله. اخوان لعبت وعشكم. ما سمعتوا بقضية واوي؟ خير؟ هو متوقف ومحتاج كفالة. لا متوقف؟ اي نعم. ليش شو مسوي؟ والله كان يلعب زار بالدربونه وجت الشرطة كبسة. بسيطة. الله اقرب. ايه. هسه احنا ماخذين راحتنا ودنا نلعب. من نخلص تروح تتكفله. والشهود لازم احضر اثنين منهم. انت بوحده. يلا وزع. ابو البلاوي. الك الك. استفتاح. يلا ليش؟ الصبي بس يحكني. اخر. ستة ناس. طبعا دكتور راجعك ابو فارس عده مرات. مرتين، مرة فحصته ومرة انهزم. دكتور النتيجة اللي طلعتوا بيها؟ الحقيقة قوى العقلية ممتازة. ممتازة. اجريت عليه عده اختبارات من خلال اسئلتي، وناقشت وياه عده جوانب من حياته. ولا بارقة تشير الى ازدواجيته؟ ابدا ابدا، ما عدا معاناته من اهله، اقصد بالبيت. زوجاته. ايه، الواقع عنده مرونة على حياته الخاصة، كان يتألم يتحسر. العفو دكتور، انت تمر عليك حالات عديدة من هيك نوع. هل يعني ابو فارس ده يخلق هالشخصية هاي حتى يكبر الأحداث، حتى يكسب عطف الناس، حتى ينتقمون على زوجاته، رغم كونه ده يواجه شكاوي كلش هواية؟ أو عندك رأي آخر؟ الحقيقة الفحص العام نتيجته إيجابية. أما التصرف واختلاق الشخصية الثانية أعتقد أنتم أدرى وأعرف. راح أخلي عليه مراقبة، ربما نوصل لأشياء. أنا عدت رأيي بأن صحته كل زينة وحالته النفسية ممتازة. زين دكتور، شكرا. العفو. شكرا جزيلا. بس عندي طلب. تفضل. من يكون يراجعكم مرة ثانية، بلكي تحاولون جهد الإمكان توصلونا إلى شيء يساعدنا بالتحقيق. كل ممنونية. شكرا أهلا وسهلا. علوان، ها سنة اللخ بس اتخرج اخلي ابويا يحجز لي على طابوق اسمنت. لويش؟ حتى ابني. وين؟ بالسطح. غير تبني غرفة بالسطح؟ شلون؟ صبابة concrete. زين، ولويش تبني؟ طبعا اكو اسباب تخلي الانسان يبني. اي، واذا بنيت؟ اصبغ. زين، وإذا صبغت؟ أأثث. وإذا أثثت؟ أسوي لي عش صغير. مال طيور؟ لا، وين رحت؟ عش بلابل. إيه تقريبا وصلت. إيه هاي البنية تعرفها؟ شلون ما أعرفها؟ طالبة وياي بالجامعة، البنية حبابة ومؤدبة وكلش ذكية بدروسها. يعني راح تخطبها؟ بس اتخرج سنة اللخ بهالايد هاي اخلي الشهادة، وبايد اللخ اخلي العقد مال الزواج. لك داك فدوة، الحق لي فروسي، الحق لي فدوة. خيرا. شفيقة اخت دوحي. إيه؟ تعرفها؟ ايه اعرفها. لك فدوة، احبها. شكو بيها، لم لك كم فلس وخلي والدي هم يساعدك وتستاهل وشايف ألف خير. بس أريد من عندك يعني حكايات هيجي كلمات حلوات بيها عتاب ودلال. ألف صح، وأنا الممنون عتاب ودلال ومحبة. فدوى العينك. اي علوان، قولها. إذا أنت لم تعشق ولم تدري ما الهوى فكن حجرا، فكن حجرا من يابس الصخر جلمدا. هاي شنو؟ إيه أنا ما افتهمت. إيه ما تقول لي هي شو راح تعرف هذا الحكي وتفسره. زين زين زين. كلمات حلوات يعني قدرت. هسه عرفت، يعني انت تريد من تجي هي يمك تريد تشتري منك، تريد شويه تعاتبها. هذا لازم. تدري شو تقولها؟ قولها أحبك وأحب كل من يحبك وأحب الورد جوري عملنا بلون خدك أحبك. ها يلا. وأحب الورد جوري عملنا بلون قلبك. لا، بلون خدك. عملنا بلون خدك. عيني شفوقي شفيقة. عملنا بلون. نونو. عش بيدك؟ يا جماعة على الغلط صحيح يا جماعة. احنا ونطينا غنوة. هسه حبيبي بنامك عن كثير. ليش كثير؟ لا يبطل طيارة. انا كنت. وانا همينه. هذاك الدب. هذاك ما راح اجيب لي اياه. الدب. هاي اللي لك باوع، هاي لك باوع. هاي هم نغ. هاي مخلوق. نغ هذه. حلوان، انا رايح. خيرا؟ رايح يم طلعت، قال لي بس تنجح اقدم لك شكل هديه انت تحبها بشرط. روح، ماكو احلى منها. صار انا اتعلل هناك يمهم وهناك اروح البيت. الله وياك. زين، الله وياك. اقول لك يابا، انا حق مودي البيت خطير، شو هذا ضال استوحش. وين خلينا نلعب وياه نق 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 نق. وعلى صح خوفه. ترى ما يفيد، الولد يريد امه. مو اودي لبيتنا يوم امي خطيه، يستوحش هو. ايش قلت؟ اودي لبيتنا. زين، اذا انت راح توديه لبيتكم يظلون امه وابوه يفترون بالشوارع. زين، لا شو اسوي هسه؟ وين اوديه؟ وديه المركز حتى اذا سالوا عليه يلقوا. ايوه اخو داد مسعود، مو جاي من غير محله ضايع. نفس الشيء، توديه المركز حتى اذا ابوه وامه اجوا سالوا ذاك المركز نفسه راح ينطي خبر للمراكز الداير مدايره، بعدين ينطي خبر مال الطفل الضايع للمراكز الابعد. هسه الشرطة اذا جتي تعرف بيك انت ماخذ الطفل وموديه امك حتى السكتة من البكي والعياط. انت عملك هذا الطيب يضر ما ينفع. زين، لعد اوديه للمعاون للمركز. اي بس اقول لك زين، خلينا نساله هو شوية يمكن يفتهم، بلكن يعرف شيء. والله الطفل مخروق. بس هو مو صغير، تقدر تساله. نغم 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 با انا غور. اقول لك شو اسمك انت؟ ماما بابا دندور. يا واشو شو تخاف يا واشو؟ انت تخاف، شريدك على الوار عليك. دوحي ودي. مو ودي احسن؟ وهذا الضايع؟ ايه؟ تعال بابا، تعال تعال. اقول دوحي لو ضحكه شوية. دقيقة يسال ابو. تعال ها باباتي، تريد ماما باباتي؟ اوديك ماما؟ يا عمي يا ودي. ما يفيد، خليه يوديه. خليه يوديه. اي والله. والله المركز احسن. تعالوا وياي يا جماعة، قد شكلية ما قد حلوة. يلا دوحي. وعلى حق فلان بمكانك وانت تغرد علي. حبيبي وديه احسن. اضمن. رايح. يلا ودي بارك عليه. اقول لك او قبل ما اوديه للمركز، ها؟ رايك شوية ضحكه. ليش لا؟ مو قلت لك ضحكه، لان الطفل يحب الملاعب هاي حتى يفرح. يلا باو علي مبا. يا بطي يا بطي اذبح بالشط، نسوي قطار صوت. يلا ايه للمركز ودي روحي. قبل للمركز روحي، لا للبيت. ملعون دوحي. دبر. ايش قد شراني وايش قد مؤذي، بس عنده طلعات بيها حظ ونفع. متاسفين احنا. متاسفين جدا ان شاء الله. شكرا جزيلا. بارك الله ان شاء الله. غلبتهم غير غلبها. كشونا بكل فلوسهم. هاي الساعة نبيعها. ايه ابو البلاوي. يا بدناوي شنو هذا؟ دقيقة، شوف انت هسه تروح تتكفل الواوي. يا باكر اليوم بيجي اروح. هسه تروح باكر الصبح. هي قضيته تقبل كفالة. ايه ايه تروح هسه بفلوس. شنو؟ يا ايه قصدك بعدين من ترجع. لا تعطيني هسه شيء. شنو متأمن؟ لا مو قضية ما من يعني. يلا امشي اطلع. اعطيني اقول لك كذا. هذا نص. يلا نص. يلا امشي. اضبهم ياكلوني. خطية أم محمود كتلت نفسها. شلونك أختي ام عصفور؟ هلا بابا طلعت، هلا عيني. فدوى ما شفتها لأم محمود؟ شبيها؟ مقرودة شاقة زيقها تلطم وتصيح تقول هسه ابني كان يمي. هسه والله واحد هم ما عاد يحكي. هسه مرة من تطلع غير تلزم ابنها زين من تمشي، لو تخليه بالبيت لو عند الجواري. صارت شاطرة، وين كانت العاد؟ مقرودة أنا مقرودة، صايرة عصبية وملتمة الناس عليها بالشارع وصايرت لك هرجة. فدوى عيني علوان، انطيني قطية معجون ودستة شخاط. صار خلاص. ذاك اليوم فد مرة هي وطفلها دا يمشون بالشارع، غفلت عنا لحظة، قول هيك الطفل وشيت للشارع، وكان الضوء مفتوح للسيارات. هم زين الله ستر، والسايق كان شاطر، قول هيك وخذ السيارة وذبها بالحديقة. ذيك الساعة يلا الأم حست بأن عندها ابن راد ينسحق وعاطت يمه يمه وليك. جيب يابا، جيب الشخاط. هاك خالها. سلم عليكم. مع السلامة. مع السلامة ام عصفور. ذاك اليوم دا امشي بالشارع. اي شفت فد وحدة سفور الله يستر عليها، شو مسوية؟ حزام مشكلته بصدر ابنها الصغيروني، وهي طرف الحزام لازمته ودا تمشي بالشارع، دا تباوع على الجامخانات على المحلات، وهي مأمنة على ابنها. ليش؟ لأن طفلها ما يقدر يروح يغاد على قد الحزام. ايه الحاصل عمك وينه؟ يمكن بالبيت. تمام بالبيت. انا اميره يا معودين، الحقوني دخيلكم ابني راح ما ادري بي وين صار. يا معودين ما شفتوا الله يخليك امي. غير ديري بالك علي زين. بدي كان يمشي وياي هيك على غفلة غفل من ايديها. اقول يمكن انا يعني ذيك الساعة شفنا فد ولد خطيه ضايع ودا يبكي، قتل نفسه من البكي خطيه. وشو شكله؟ ايش لابس؟ انا اقول شلون شكله؟ لا انت قول لي ليش. بنطلون قصير وقميص لونين. الشعر اشقر. اي هو اي. ودوه للمركز. يا والله طالع عمرك. يا واش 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 واش. من وداه؟ وداه تعرفين تعرف انت كل زين. دوحي ابو المصيادات والطيارات. هو وداه. ارقضي ارقضي بس عيب دهري. تحكي قول من الاول مطقف فاتها المرة. تعال سوي ثاني. العفو لا استاذ تفضل. كفلت الواوي ب 200 دينار؟ نعم استاذ. هذا توقيعك؟ بلي استاذ انا وقعت. زين. هاي الكفاله تبقى عندنا. نعم. وبعد 13 يوم المحكمة. يعني شو مسوي؟ انا كنت مستطرق والكرافت وياهم وما ادري منو ذب الزعرات بجيبي، بريء اني. لا ماكو شيء، بس تسلب مال العالم وتضحك على الناس الغشمه المساكين، روح اطلع. هسه انت ليش تناقش انت؟ اقول ما عنده غراض بالتوقيع. ماكو كل شيء. بريء. اخذ البيت استاذ يعني؟ تفضلي هاي خلصت. في مال الله. بريء اني. في مال الله. ايه عاد الشطارة مو هينة ولا قوتره. يعني ابو عصفور تقصد يعني جده هم كان فاهم. كلش نبيه للكلام، كان يروزه روز. الكلمة إذا ما يحمصها ويلبلبها فلا تطلع من بلعومة. يا بيحجون عنه خوش مواقف عنده أبو عصفور. بلي عنده هاي السالفة مال المحبس مشهورة كلش. إيه هاي واحدة من 100 سالفة. احكي لنا إياها ومثلها بقى. إي والله إي والله إي والله. ممنون. فد يوم واحد مسوي عزيمة. بلي. وعازم جماعة على أكلة ترشيدي. طلعوا تغدوا رادوا يغسلون، كل من يغسل ايده. قام واحد بيده محبس دا يغسل، نزعه غسل كمل نسال المحبس. بلي. رجع المكان. اجى الثاني شافه اخذ الطمع، اخذه خلاه بجيبه. شوف شوف شوف. ورا مشوار اجى ابو البيت بيده فواكه ورا الغداء. بلي. دا يمد ايده ياخذ فاكهة، شاف المحبس مو بيده. راح ركض على مكان الغسال ما لقى المحبس. اقول عمي الله يخليك، يعني هاي السالفة كانت هنا؟ لا بالعرب بالريف. اي بلي كمل. يابا رجع شاور لابو البيت. إيه؟ قال له محبسي ضاع. قال له وين ضاع؟ قال له دا اغسل ونسيته وما ادري وين. هذا صفن يدورهم، شقه واقفة. ليش ما يدورهم؟ واقفة هم تسعة. صح، قال يا اخوان رجاء منو عثر على محبس؟ ما حد جاوب. رد على الكره، اخواني رجاء محبس الماز ذهب مال اخونا ترى ضيع هنا، ما حد شافه منكم؟ ابدا ما. ابو المحبس وجهه اصفر، قام لون يوديه لون يجيبه. واحد من القاعدين يصير جده لهذا المعاون مالنا مال المنطقة، يعني معاون منطقتنا هسه جده ابو جده. قال لهم يا واش اني اطلع المحبس. قال له شلون؟ قال جيبوا لي غزال. راحوا وركض جابوا له غزال، خلاه بنص الخيمة وربطه. قال لهم هسه كليتنا بالسره نخش من هالباب مال الخيمة ونطلع من ذيك الباب، بس كل واحد من عندنا يجي يمسد على راس الغزال. زين. بدأوا بالسره. قال لهم ترى البايق بس يمد ايده على راس الغزال، الغزال يقوم يعيط. اول واحد خش من هالباب وطلع من ذيك الباب، دي بالسره خلصوا كلهم. الغزال ما عيط. شلون؟ هذا ابو المحبس باوع عليه قال له عمي شو ما عاط الغزال؟ قال له يا واش عمي هذا نص وبعد اكو نص اللاخ. قال لهم رجاء توقفون بالسره تصطفون. وقفهم قطر. اجى على واحد واحد، انطيني ايدك يشتمها، انطيني ايدك يشتمها، واخذهم سره كلهم. زين. بعدين رجع وقف قبال خامس واحد، قال له طلع المحبس. انا عينك يعني علوان. عفوا اخذني الواهس، اخذني الواهس. اما يخالف. اي بس اريد اشوف السالفة. هذاك قام يعيط. اي علي يا مالتي انا ايش علي؟ عيب عليكم، المحبس شو يجيبه عندي؟ قال له بلا حكي ما طلب لكم اياها. إيه؟ مدوا ايديهم بجيبه طلعوا لي المحبس. ابو المحبس كيف؟ قال له عمي فدوه ما تقول لي شلون عرفت؟ قال له ابني انا من دا اربط الغزال طلعت شيشة عطر درتها على راس الغزال. شلون ذكاوه. فكل واحد من دا يمد ايده عليه، المبايق يجي يمد ايده عليه ويطلع ما عنده المحبس. لكن اللي عنده المحبس خاف يمد ايده. ليش؟ على راس الغزال خاطر لا يصير بيها. لا عبال الغزال يعيط، هو الغزال ما يعيط. لا. فهذا من جاش تم ايديهم لقى بس هذا ايده ما ماتها عليه، معناها المحبس عنده. لانه خاف الغزال يعيط. عافية. الحقوني يا جماعة، صار. شكوى ايش صار؟ يا جماعة الحقوا يا جماعة، ابو فارس الحوار الحقونا يا معودين، الحقونا الحقونا. سلامات سلامات. شنو هاي رسول شكوى؟ بالشارع صايد عليه ابو فارس، ابو فارس هو هم نفسه ناب بالشارع اللي غاد اشو يمشي حيل وكان يوقع. شو اسوي له؟ اجرت له عربانه وجبته. الله يهديك ابو فارس. لا يا جماعة خلينا نوديه المستشفى. اي المستشفى. ليش بالمستشفى؟ شو صارت؟ لا ما بيه شيء. ها؟ ما بيه شيء. يمكن عركة، خلينا نروح نشوف شكو ماكو. لا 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 زين. لا مو كسر هذا، لو فصل. شنو ما بيك شيء؟ طبق طبق. اي نعم. لا لا خلينا نسوي خطه خلصت. شو تسوي خطه؟ اذا ما في جمد. انا اقول لك شلون؟ هسه انت اضربني. اضربني اضربني حيل، اضربني. اخ اويلي اويلي لك يا عمي، اضربني بسكينة، اضربني بسكينة. شكوى. عمي عمي. شنو ابو عصور؟ شنو هاي ابو فارس؟ احكي ايش فيكم؟ دا تلعبنا؟ يا معود. خوش فصل مال رواية. شنو الموضوع ده؟ شو ايش فيكم؟ شو لعب قلبنا؟ الله يخليك. كنت لابس شو مساع بدلت هدومك؟ يابا ما بقت بينا اعصاب، يوم يا لعبنا. ابو فارس شنو هدومكم وين ضاميها؟ شنو شو كنت بدلت؟ هذا الحكي صدق لا تشاقون. هسه انا مو جبتك بالعربانه رجلك مكسورة يا معود. من انكسرت رجلك ان شاء الله. يلا شباب. ليش تضربني؟ ظالم النفس. الله يخليك، ترى الناس ما يلامون بيك. هاي شنو؟ انتم صدق تحجون لو عقلكم ودماغكم طايش. انا في اليوم دايس وياكم هيك ميانه. مشاق وياكم اكثر من اللزوم. احكي. ابو فارس لا تخبلنا. قولي لا تخبلنا، انتوا راح تخبلوني. انا راح تخلوني انا امشي واحكي روحي. انتوا اكيد محرضيكم علي، ولا ما معقولة؟ شو يوميا جاي بطلبه؟ راح تخلوني امشي واحكي روحي، ها؟ انت كذب كذب، انت راح تطير عقلنا من راسنا. انا يا هم زين، هو ماكو شيء، ماكو شيء. سلامات سلامات، اوديك للمستشفى. ودك هناك الخاطر الله ايش بالضبط بالحقيقة؟ جابك عليهم محمد تحبس غمض تحبس. ورطت نفسك هم زين، انا طلعت هاي مال عركة وانهزم. اقول كان لزمنا نطلع نجيب لك مجبرتي ونجي. لا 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 مجبرتي احسن. مو مستشفى. لا حد يطلع، لا يطلع هسه. اخاف يسوون تحقيق على مود وعلى مود ابو فارس الاصلي. هسه تجابك يمهم، ايش وداك عليهم؟ انا دا امشي الا للمحله، دا امشي بالشارع. إيه؟ شو واحد صاحبي ابو فارس، ركضت عبرت الشارع ركض، اتزحلقت وقعدت اشجس رجلي عبالك اتكسرت. اريد اقوم ما اقدر، اريد اقوم ما اقدر. إيه؟ هو اجى خلاني بالعربانه على اساس انا ابو فارس وداني للمحله. يلا ويلي هاي خلصت، هاي خلصت، بس انا خايف من غيرها. فارس ما شنو النوم هذا؟ فارس منو؟ انا ام سعاد وبعدي. لا تنامي، رديتي نمتي وقعدي. فارس اوي دقيقة دقيقة ام سعاد. ام سعاد فارس اجا؟ اي اجا فارس ونايم بفراشه صار له شقد. دا تسمعين؟ ما ادري. شنو؟ ما ادري، خاف اجا فارس وخلى لا لا الباب مفتوح. لا لا ماكو، كل حرامي جوا عندنا. شلون؟ اي قاعد يوعي. فارس، ابو فارس، ابو فارس. شكو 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 جوا. هسه مقموعك مو خابر قال انا ما راح اتعطل. شكو فارس اجا ونايم بفراشه. اي شكو عندكم؟ شكو جوا. يمكن حرامي جوا بالحوش. حرامي؟ اي جوا؟ اي شلون؟ ما عندي لا توفيه لا راسطه مال حديد. دقوم عليه، دقوم انزل عود، انزل من الفراش. انزل ولا كنت ليش ناوي على قتلي؟ شلون ينزل؟ ما بيده شيء. شلون خلي الحرامي يقشمل بالحوش؟ يقشملنا؟ خاف نصيح على الجوارين هسه شو يقولون؟ عيط عيط ولا ماما عيط وزلام اثنين بالبيت. نزلم اثنين بالبيت هسه يقولون كل واحد. دقيقة دقيقة دناوشيني فردة من قبقابك ماكو شارة. لا دقيقة أنا أصيح فارس. يا معود ايش تصيحين فارس؟ خليه هو ينزل. دقوم شوف الحرامي قاتل قاتل للأسف. راح تصيح لي يا الفارس، ليش هو ابو الفوارس السود تصيحي لي فارس الفرسان؟ هم شلون ابنها عاد؟ زلمة خشن يشيت بالنار ويصيح ما تشوي. سكتي. فارس والحرام جوا كل الغراض. ايوه قابله وجيبوا. لا عاد شلون؟ اجى فارس سكتوا. شكو شبيكو شكو؟ شنو ماكو شي جوا؟ ما ادري شنو، خاف حرامي. حرامي جوا بالحوزه، تسمع الطقطقه تسمع. دقيقة انا اشوف شو القضية. عليكم كوم لك ولك تقوم انت وياه، تقوم انزل من الشرفايه، نزلت على الشرفايه. شلون خليه يقوم. رجلي خدرانه. هسه فارس يجي يشوف شنو القضية. قدرة رجلك بسيطة. يا معودين يا حرامي، بقت حرامية بهالوقت؟ لا شنو؟ هاي طلعت هداني بالبيل وجبته وياي هسه وخليته بالكيس ونسيت اصعد اخليه بالقفص. يا حرامي. شو اقول؟ وش احكي؟ ادق على راسي واطب واوعي الناس بهالليل بكفة البلاوي، هالمرة انت جيت فوق الحبل تعلاوي. الصافي، يا ابو قلب الصافي، لو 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 تريد اوصافي، يا ابو قلب الصافي. شاملي فوق الجيت احذر يا عين التقليد، شاملي فوق الجيت احذر يا عين التقليد، لو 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 تريد اوصافي، يا ابو قلب الصافي، لو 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 تريد اوصافي، يا ابو قلب الصافي. شاملي فوق الجيت احذر يا عين التقليد، شاملي فوق الجيت احذر يا عين التقليد، حنين تراني ودافي، حنين تراني ودافي، حنين تراني ودافي. يا ابو فارس وينك؟ يا ابو فارس يا فارس الفوارس، يا عمي يا ابو فارس يا فارس الفوارس، خليني بيدك وايس، خليني بيدك وايس، سبحة وسل الحيران، سبحة وسل الحيران، سبحة وسل الحيران. علوان ليش عدل الدكان؟ يا جاي مرك ضقته صيف وشتا تحملته، يا جاي مرك ضقته صيف وشتا تحملته، تالي رفيقك بعته شربت صبغ مريان، شربت صبغ مريان، شربت صبغ مريان، شربت صبغ مريان. يا غافية وجدرك على النار، يا غافية وجدرك على النار، حصدين حنطة وحصد حجار. دكتي دكتي ولك مهمودة عندك لسان وتحكي؟ عمي ابو فارس شربت صبغ مريان، شربت صبغ مريان.